الشعب يريد إعدام الرئيس. والبشر بده يحاور ونظامه والله طاير، اسمعوا الشعب شو بده. الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس. ويا بشار ويا سفاح وتضرب انت وعالإصلاح، واسمع الشعب شو بده. الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس. ويا بشار ويا خسيس ومع التالي رئيس، اسمع الشعب شو بده. الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس. ويا جماعة عربية وكوني قد القضية، واسمعي الشعب شو بده. الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس. ولنبيل العربي بدي يقولوا كلام أقبله معقول، اسمع الشعب شو بده. الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس. ويا حكام بكف سكوت، الشعب السوري عم بيموت، اسمعوا الشعب شو بده. الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس. ويا بشار ويا ملعون وآخر أيامك مجنون، اسمع الشعب شو بده. الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس. ويا بشار ويا هابيل وتضرب انت وهالتمثيل، واسمع الشعب شو بده. الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس. ويا بشار ويا ملعون ولا تفكر علينا بتدور، اسمع الشعب شو بده. الشعب يريد إعدام الرئيس، الشعب يريد إعدام الرئيس. وبدنا نحطمه لبشار وبهمتنا القوية، سوريا بدها حرية، سوريا بدها حرية. وبدنا نحطمه لبشار وبهمتنا القوية، سوريا بدها حرية، سوريا بدها حرية. وبدنا نحطمه لماهر وبثورتنا الدينية، سوريا بدها حرية، سوريا بدها حرية. وبدنا نعدو لبشار بحمص العادية، سوريا بدها حرية، سوريا بدها حرية. بدنا نعدو لبشار وبحمص العادية، سوريا بدها حرية، سوريا بدها حرية. بدنا نعدو لماهر وبحماة الآبية، سوريا بدها حرية، سوريا بدها حرية. السوري يرفع ايده، بشار ما بنريده. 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 سوريا ولا سجل سومة فيها. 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 سوريا. وجهوا رسالة بشار والحكام العرب بيقول لهم نحن شعار ثورتنا ثورة الموت ولا المذلة، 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 الموت ولا.